تريد قبل تطلع. اي وين؟ للمالي. للمال اوقف. ايه. للجسر. الجسر مال مالي. للجسر ماله. اوقف هنا. ايه نعم. هم يجوا. ايه والله. ويا الجماعة ثاني؟ ايه. وين بلش؟ ما ادري وراي ما ادري قدامي ظليت ادور على والله اشتغل يعني. يلا. قال راح اجيب لك security. إيه، جان. بالنسبة ظلينا مكاني. يلا. هاي اللي غادي. شو رايك بالمشاية مال السنة؟ ايه من النعمانيه. والله ما شاء الله زوار خير. ظلت قاعدة. كثير ابو عبد الله. اجيت عليه. خير وبركة ان شاء الله زاد ابو عبد الله. والخدام مال قدام خير من الله الحمد لله والشكر ما قصرون. علي كان مسوي مبيت اكو مبيت. مبيت وخير من الله. والاكل. والله حتى هذا واحد صار عنده زنتري. موز اكو موز. خبط عنده مي ودهن. شوية اكل موز. خبط لحم مال عجل. خبط ماي ودهن. صار بي. قبل صعد 60 غرام قام يشمط. والله شو اسوي والله انا هسه نعمه هسه بطناني بركة. اكل يعني اعرف ايش قد اكل قياسي. موز ايش قد كم موزة من الصبح هسه تقريبا؟ تقريبا 15 موزة يعني. بغلاوه ما جاي اخبط زفر. لبلبي. اي لبلبي اني كم لبلبي؟ جيت يم العبارة. انا عندي كم لفة؟ جوازي العبارة الطوط. إيه. وانا جيت اركض يصيح لبلبي حاري زاير وما وطلع حار حطه بحقه وذبه يعني شواني حقي والله. يلا. يعني كم لفه تاكل اليوم اكلت؟ والله تقريبا والله هيك كم لفه والله لو 10 لو 12 والله ما ماكل. اي والله يعني قرار مقاكي.